أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل. الله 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 سبحان الله. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. जीते रहे सुभान अल्लाह सुभान إن ربي لسميع الدعاء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. إن ربي जीते रहे الله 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 اللهم زد فزد بارك الله. إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. जीते रहे आप. اللهم زد فزد بارك الله بارك الله سبحان الله سبحان الله سبحان وللمؤمنين. الله. رب اجعلني
कमाल कमाल जी कमाल कमाल सुभान अल्लाह की आवाज़ सुभान जितने करी सब अल्लाह मज़ीद फज़ीद बारक अल्लाह वलिलमुमिनीन वलिलमुमिनीन यौमा यक़ूमुल हिसाब जितने अल्लाहु अकबर बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीमिर اللهم زد فزد بارك الله خلق الإنسان علمه जीते रहे आपके साथ सुभान अल्लाह خلق الإنسان علمه البيان जीते रहे जी सुभान अल्लाह خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط وأقيموا الوزن بالقسط ولا
الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف الله والحب ذو العصف والريحان ما شاء الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان الله أكبر. بارك الله. خلق الإنسان من صلصال كالفخار خلق الجان من مارج من نار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى الله أكبر. وللآخرة خير لك من الأولى والضحى
الله ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر الله الله लेते रहे जज़ाकल्लाह. وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم بارك الله. وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. جزاك الله جزاك الله.